السلام عليكم، نتمنى تكونوا بألف خير. الوصفة اللي بغيت نشارك معكم اليوم هي لازاني صنع منزلي بطريقة سهلة وزوينة بصوص طوماط والكفتة ولاصوص بشاميل. في مقلاة كناخدو واحد 3 معالق كبار ديال الطماطم المركزة، كنضيفو عليهم الماء باش كنطلقوهم، الماء الكافي اللي نطلقوهم تقريبا كاس كبير ديال الماء تيطلق لينا داك الطماطم المركز، كيطلق مزيان. كنضيفوا الطماطم واحد 3 الوريقات ديال سيدنا موسى، كيعطيه واحد النكهه خاصه لاصوص. ضروري ديروا هاد الوريقات. واحد شويه د الملح حسب الذوق، قليل من الابزار، فلفل اسود، وشويه ديال الكركم، وكنضيف زيت الزيتون تقريبا نص كاس صغير ديال زيت الزيتون، وغادي نحط لاصوص ديالي باش يطلقوا دوك المواد شويه، تقريبا واحد 10 دقائق حتى ربع ساعه. غادي نضيف الكفتة تقريبا واحد 200 غرام، وتتبقى على حسب الكميه ديال لازاني اللي غادي ديروا، واش كثيره ولا قليله. غادي نطلقها مزيان وسط داك لاصوص طوماط باش ما تبقاش مجموعه، خاصها تكون مطلوقه مزيان.
كما وجدت لاصوص طوماط مع الكفته، غادي ندوزو باش نحضروا لازاني. غادي نحتاج واحد الاناء اللي كيدخل في الفران، وورق ديال باط ديال لازاني. اول حاجه غادي نديروا واحد الكميه من لاصوص بشاميل. بالنسبه للصوص بشاميل راني سبق ليا وحضرتها، غادي نخلي لكم في صندوق الوصف الطريقه ديال التحضير ديالها، طريقه بسيطه دغيا كتوجد. كندير واحد الكميه ديال لازاني، هي الطبقه الاولى. نحط الوريقات ديال لازاني بهذا الشكل، تبتهم فوق هذاك الصوص بشاميل اللي حطيت لتحت. وغندير طبقه ديال لاصوص مع الكفته. خاصها تكون لاصوص بكميه وفيره، حيت كما شفتوا هاد لازاني ما كيحتاجش يطيب، عاد نستعملوه ديريكتومون كتستعملوه يعني. وكنغطي مزيان هذوك الوريقات ديال لازاني بلا صوص مع الكفته، وهو اون فوا تيدخل الفران راه تيطيب اوتوماتيكمون. كنغطيهم مزيان. وغندير طبقه ديال لاصوص بشاميل فوق طبقه ديال الكفته اللي درت. غندير واحد الطبقه ديال الفرماج احمر، غير شويه. وغادي نغطي الطبقه الاولى بورق لازاني، وغادي نكرر نفس العمليه، طبقه ديال لاصوص طوماط مع الكفته، وطبقه ديال لاصوص بشاميل، وطبقه ديال فرماج محكوك. كندير فيها تقريبا 4 طبقات، وكتبقى بالنسبه للحجم اختياري، تقدروا ديروها صغار من هكا.
بالنسبه للطبقه الاخيره اللي هي الفوقانيه ما تنديرش فيها لاصوص طوماط، كندير فيها غير فرماج احمر مع لاصوص بشاميل. غادي ندخلها الفران باش طيب، كتاخد تقريبا واحد نصف ساعه حتى ل 45 دقيقه على حسب الفرن، ونتلاقاو بعد ما توجد. هيا بعد ما وجدات لازاني كتجي بهذا الشكل هذا، كتجي لذيذه. بالصحة والراحة، نتمنى تكون نالت اعجابكم. تهلاو في راسكم والسلام عليكم.